السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كنتمنى يا ربي تكون اموركم بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنصايبوا واحد الوصفه فعاله ومضمونه 100% ومجربه مني انا شخصيا في الكحه الجافه او السعال اللي كتكون من واحد المكون فقط هو البصله والماء. واحد الكاس ديال الماء مغلي مزيان تطالق السبوله. ودابا غناخذوا هاد البصله، من الاحسن تكون حمراء باش كتكون فيها الجهد اكثر، وغنبدا نحك فيها تنحصل على هذاك العصير ديالها. البصله واخا تكون صغيره كما كتشوفوا انا صغيره، يعني كافيه هاد الكاس ديال الماء. بالنسبه لهاد الوصفه راها تقدروا تستعملوها حتى الدراري الصغار. من بعد نوريكم واحد الطريقه كيفاش تشربوها لهم اللي ما كانوش كيبغيو يشربوا، حيت ضروري هما حتى السيروم كيبغيوش يشربوه. ودابا غناخذ باش نديرها في هاد الماء. هانتوما كما كتشوفوا هذا هو العصير كيفاش رجع اللون ديالو. الا كانت البصله حمراء يعطي اللون احمر، حيت انا عندي البصله واخا حمراء ماشي حمراء بزاف، عطيها البيوضه. وبالنسبه لهاد الوصفه راها مجربه 100%. جربتها انا وجربتها لواحد اشخاص في العائله اللي نفعتهم، وانا ما كنتش عارفاها. يلا سمعتها ملي شدتني واحد النهار هذيك الكحه جافه في الليل. يلا كنت كح بين الاولى وكتبدا وحده تابعه الاخرى، وحده تابعه الاخرى، ما كتبغيش تحبس. شربت العسل وزيت العود والو ما قضيت فيها حتى حاجه. انا كدوز في 10 ايام، عاد كتفوت سيمانه وزياده، واخا كنشري لها السيرويات ما كتقضيش فيها. وكنت سبق لي ودوزت قال لي حساسيه. تجربت هاد الوصفه ملي درتها مره واحده ما ولاتش رجعت. وبالنسبه للفت انا جربته حتى هو، كاين اللي كيقول لك حتى اللفت مزيان، جربته ولكن ما كيعطيش واحد النتيجه مضمونه، كيخفف عليك شويه وصافي. عكس هاد العصير ديال البصله اللي زوين بزاف وكينفع، وجربوه الناس وراه مضمون. كما قلت لكم راه انا جربته للعائله وصدق مزيان، حسن من دوك السيرويات ومتوفره في كل بيت البصله. وهذه هي اللي كتنفعني فاش كنشرب بها ولدي، يعني ماشي العصير ديال البصله، اي حاجه نقدر حتى الخنيشه ديال السخانه كنشربهم له به حيت ما كيبغيش يشرب لي الدواء. وكنتمنى الفيديو يكون عجبكم وما يكونش جاكم طويل، وكنتمنى تشتركوا معايا في القناه بالضغط على اللايك والابوني باش يوصلكم الجديد.